الخير وهلا وهلا وهلا. واليوم المؤصل الحدباء منورين، اليوم منورين. الله يخليك. هلا استاذ سرمد، استاذ عمر، نورتوا. بنوركم والله. هلا وغلا. اشكرك. والله كنتوا قمة الرقي والروعة. هذا من ذوقكم. بصراحة. الله يسلمك استاذ. اسمع وامضى ابو ذية دارمي، بكيفكم شنو يعجبكم؟ لو احب جنون لو ما احب خلاص. خوش. جربي مرة جنون حبي وعيشي. انا عاقل بالاصل ويا النساء، بس اريد وياك اجرب طيشي. حلو. عندي جيش افكار متحرك عليك، بيك خير وردي فكرة بجيشي. كافي هاي سنين محتل بهواك وانت كلش قانعه بتهميشي. انا رايد بالعشق نصبح حمام، ومن اغار عليك انفش ريشي. استاذ عمر. عندنا اللي يروح نقول له الله وياك. اي والله. روح وياك الله ونحرسها بآية، بس انت الوحيد وصعبة من تروح، من تروح اقول لك الله وياي. اوف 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 اوف. احبابي انتظروها، هذه الحلقة جميلة جدا.